متعود، انا متعود. علشان متعود. لا لا ما ارحب يا تاج راسي. يا هلا بقلبك. شلونك؟ اليوم ورانا فايتات. بعض الشباب في ال break ما يجلسون بغرفهم. ليش؟ اللي يصور واللي ياخذ محتوى، حنا بنحاول بقدر المستطاع يا يبا ان نقيم الغرف ونشوف الترتيبات والاوضاع كاملة. تذكر الجزء الاول صح؟ مشينا بالدرج فوق نسولف. الان يا يبا شيء ما تدري عنه، وقت شفت الناس ترتاح. بنداهم الغرف، تذكر الجزء الاول كم وصل مشاهده وكم وصل دعم؟ طلوعك يا يبا معاي مشرف. كم تتوقع يوصلون هذا الفيديو like؟ double. وشي؟ double. double اللي قبل. يعني double اللي قبل. باذن الله. بسم الله. بس بسم الله. الواحد يحب النظافة. هي وش شوف يبا، شوف ملابس. قده. هذه ملابس روب، شوف شو حاط. لا حول. اول غرفة بنداهمها موجودين. هلا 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 ابو خالد. وش في شيء؟ تفضل يبا حياك الله. يا مرحبا يا مرحبا. السلام. هلا وسهلا. هلا حياك. كيف الحال؟ شلونك؟ عساك طيب؟ كيف حالك؟ عساك طيب؟ شلونك؟ ايكم محمد. يلا حياك. كيف حالك؟ هذه الزبالة هنا ولا هناك؟ سم؟ وانت بمكان انت. الحين ما ما يصير. ادري عنك، وخر شوي. وخر وخر عنه وخر. وش ذولي؟ هذه هدايا. طيب يا اخي حطوا لها دولاب، حطوا لها اي شيء. ابشر ابشر. لا احنا ترتيب. نشيلها. انا ما ودي اصدمك بشيء انه مكسور دولابهم. يبا تفضل. هذا ايش؟ هذا ايش؟ لا حول. هذا ايش؟ انت هذه خلافات خلافات. انت محاسب على الاشياء هذه. صادق صادق. لو الاكل وراه هناك، تعال منا انت وراك صوالك كذا. وش هذه اغراضه. سروالها ضيق، لابسه سروالك انت ولا انت لابسه سروالك؟ بدري السراويل معليش. سامح. اي ما ادري عنه، ما ادري والله. والله شوف ترتيب يا عيال، الترتيب الترتيب من البنطلون هذا؟ الترتيب فوق. والله لا انا اقول لا تمحطهم بالعقال، لا لا الا العقال يبا، الا العقال. والله شوف العصا ذي حلوة والله، لكن والله عاد. انها طيبة. طيب الاكل وراه هناك. هذا حق مقاطع شورت. اي هاوش هاوش. وش شورت؟ وش مقاطع شورت؟ شورت مقاطع. ما هو بصحيح. اقول الاكل تبيع بالارض ليش؟ ليش ترميه بالارض هذه النعمة؟ ايش شورت؟ شورت وضح لابو شورت ايش؟ شورت شورت لا لا مو شورت سروال. تعال تعال انت يطقطق تعال. عليك. وش فيك خايف؟ إيه؟ وجهه صفر، شوف وجهه صفر. انت جرب تلت العصا. وانت كنت تجرب؟ هذا تلف لا العصا. تعال كذا. خلاص لا لا لا. قبل ما ابوي يداهم باقي العيال، خلوني اقول لكم على شيء جدا رهيب. ودك تزور السعودية وبرضو تعتمر، تقدر يا عمي تطلع تأشيرة وما تاخذ منك دقايق. خش الموقع اللي في ال description وعبي بياناتك وتعطيهم الوثائق الرسمية وتدفع الرسوم، وترى الرسوم شاملة التأمين الطبي. بعد ما تسوي كل شيء بتجيك التأشيرة على الإيميل. وفي فيزا ثانية لأي شخص، مو شرط إنك مقيم بالخليج، وهذه الفيزا صالحة لمدة 4 أيام، بس شرط تكون السعودية ترانزيت، يا الرياض أو جدة يا أبويا. يا عمي ما راح أطول عليكم، التفاصيل تحت في ال description. كملوا المقطع مع الوالد. يا بدر. عليكم السلام. استريح استريح. مرحبا. انا في الجزء الاول كنت معكم. اهلا وسهلا. نبي نشوف هو تغير شوي على ذا. لا اله الا الله. يبا بالله شيء. وش الترتيب ذا؟ وش رايك بالله شيء. تفضل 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 يا ابو محمد. اني كل ما شفت ولدك سبحان ربي، الولد من ابوه. انا ادق تحية كل ما شفت. سبحان الله. ولا نزل التحية. بس الترتيب ذا كان هذه هدايا يا عم، هدايا. خالد انا هالمرة بس كنت اول احسن من انا بستريح من الوالد. كنت اول احسن من كذا. هذا اذا ودك، هذا حق الناس، حق الناس. اذا ودك تمحط فيه. هذا هدايا، هذا هدايا الناس. بالله هذه غرفة، هذه غرفة تندخل. طيب لا والله حق قلبي. لا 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 قال ابوه صعبة صعبة صعبة. تم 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 تم. في نبي عصا، نبي عصا، نبي نتفاهم فيها. مرحبا ذا ما شفناه. لا خلها الحين، خلها بعدين، خلها نبي نشوف الترتيب. اي والله ادري عنهم. شوف والله جد الترتيب. وينك؟ هذه الهدايا من الناس لازم تحترمونها وتقدرونها، لازم تحطونها في قلوبكم، لان ناس جو. وعنوا لكم لازم تكونون انتم تعتبرون وتحطون لها دواليب وكذا. صح. امصع اذانيكم شوي. والله الله، عرفت ليش انت مودي صغير. تعال انت، تعال انت. اي والله يا عم هذا متعود، أنا متعود، سمي يا عم. علشان جماهير، عشان جماهير، عشان لا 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 لا، شلونك صهيب؟ الوالد بعد. هذا وش جابه معكم؟ ايه وين غرفتك؟ غرفتك وين؟ وين؟ غرفتك وين؟ فوق يمين هنا. يسار، يسار صح؟ تعال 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 تعال، الله يجزاك خير، تعال. دقيقة يعني الموضوع. لا لا، ما حد يبيك، ما حد يبيك. عندنا تصوير. لا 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 لا، ما حد يبيك. افتح افتح غرفتك، افتح. هون مودي بيجي بياكل، شايف؟ لا والله عملنا والله كبسة، عملنا كبسة. والله العلي العظيم اني ما اكل، لا يدري اني اطبخ اخر الليل. تكفى. الوحيد اتوقع بالفله ارتب شخص. حياكم الله. ما شاء الله. وين ما اعرف ارحب انا. وين الكشري؟ مين كشري؟ كيف مين؟ وين السلطة؟ التبوله وين هي؟ ما عندي تبوله. شوف شوف يلا. ولا متبل ولا شيء. ما اعرف اطبخ انا. ليش؟ وهذه المكاين الحلاقة تحطها هنا ما يصلح. هذه شو حقت اسمه دورة المياه. خربانة. كلها ولا للبيع؟ اي ولا للبيع؟ كيف تحطها هنا؟ الاشياء هذه اللي تحطها هنا. الو. لا لا ما في، لا لا لا، يبيك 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 يبيك. لا والله يبيك. جد صحيح. طيب. لا يا اخي تفاهم مع الوالد يا اخي. يا مود يا حبيبي. تفاهم مع الوالد، تفاهم، معليش. شوف الاكل يوم. السلام عليكم. شوف الاكل. هلا والله. شوف مع احترامي، مع احترامي. يا عم في شيء طاح منه. رايك. صباح الخير تاج راسي. تفضل يبا. لا حول ولا قوة. وش ذا؟ وخر يا زياد شوي. روح هناك هناك، الله يرضى عليك. وش ذا الحوسة ذي؟ وش ذا الحوسة؟ هذا الجمهور تجدع كذا، الله يهديه. هذا وش ذا؟ اكل. ما ادري وش حاطه. الله يهديك، نايم الرجال. وش شوف نايم. شوف شوف، هذا من وش هو هذا؟ هذا ايش؟ هذا من الجمهور. لازم تعطي الوالد شيء منه يا اخي، الله يصلح قلبك. سم يبا سم. تقييمك زياد. يا زياد حوسه، ارفق على نفسك. قيمة يا يبا. ارفق على نفسك. تقييمه للغرفة. الان تبي تدخل تنام تلقى كذا، ناظر للسندويش بالله عليك. هذه سندويشه؟ لا لا، هذا وش هو هذا؟ كروسان حق اخر الليل. طيب يلا. كم تعطيه تقييم بالله؟ والله اعطيه 6 من 10. لان اعلى تقييم يفوز معنا ب 5000. 6 هو خذ. 6 من الى الان انت اعلى. 6 من 10. ايه ما يدري انه ما في ولا ريال. السنة اللي راحت كنت ودك تضرب تجلد. السنة ذي ما ادري ايش جاك، نبيك تضرب ضرب. اجي العقال هذا اللي تمحط فيني لين اذن ابي شه ازر. والله انجرحب، اخوانه وتمر. اخواله وتمر هالحزه. ايه هالحزه، اقدع يا مرحبا ومسهلا والله. وحيه. شيك. ايه. خايف من شيء؟ واحدة بواحدة. وين هو ابو جاسم؟ غرفته قصدك؟ تونا دقين عليه مقفلة. مقفلة، تدري ليش؟ قاعد اجهز لك. انت الان الله يصلحك. سم. الله يصلحك بس. امين، يصلح الجميع. كثر الهدر ما يصلح. ابشر. انت بوقت مقطع لازم تنظف غرفك وبعدين ترجع. كذا بربري بربر ذا. بربره. حبيبي شلونك؟ اي نعم اي نعم. كيف الصحة؟ اكثر واحد الطق معي يبا. هذا لايحه، هذا شو تقول؟ لايحه كاملة ما شاء الله. والله الحين الغرفة كذي اللي دخلوا العيال. طيب. الان انت بوقت ال break تروح تنظف وتزين وتصلح. طيب. وتكد شعرك وتجي. طيب. طيب وش اللي صاير؟ ما شفنا احد وشفنا غير ترتيب وغرفه محيوسه، ما يصلح كذا. انتم قدوة يا اخي، ما يصلح. وعندك ناس، عندك ناس يعني يشاهدونك، لابد انك انت تحصل على شو اسمه اللي يتابعونك انهم ايش يتخذون قدوة لك. بس. صح والله صادق، بس انا ترى ماني ساكن هنا. انا ساكن لا غرفة ابراهيم يعني انت وياه نفس الشيء. يقولون هو ماخذ من عندك يعني. انت مع ابراهيم صح؟ صح. ما يصير والله. هذا الكلام. اي والله. انا اعطيك كلام. الحين يبغى في مقطع الشباب قاعدين يصورون. السلام عليكم، السلام عليكم. لا إيه خليك. السلام عليكم. خلوكم ثابتين الان. في لحظة الآن حاسمة، في لحظة الآن حاسمة يبا. احنا خربنا عليهم التصوير. اجبرني الوالد ان في كلمتين بيقولها لكم. الغرف دخلنا عليها كلها محيوسة. ما ادري كيف انتم تعيشون، كيف تنام، كيف تعيش. مريت خليته يمر على غرفتك. اي نعم. كيف انظف غرفة. اصبر اصبر خلينا نتكلم. وش ذا الكلام؟ عرفت؟ خلك اهدى اهدى. عرفت يا عبد الرحمن؟ اي صح. منو ذا؟ هذا ما نعرفه، هذا جاء واسطه لل team. هذا غرفته مقفلة كانت. هذا الادمي غرفته مقفلة كانت. وش تاكل انت؟ اكل وانت جالس يا ابن الحلال. اقول كل وانت جالس. كل وانت جالس الله يرضى عليك. هذا قاعد هنا. وهذا وش يحلك؟ لا لا خل خل خل. اجلس اجلس. وش؟ اجلس اجلس اجلس. لا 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 ما يبي يحلق جاي. وش تحلق انت؟ في شيء تحلق انت؟ وش تحلق انت؟ ما شفت لك دقين ولا شيء. انت بعده؟ انت حلق الصلعاء. اكثر شخص اتضارب انا وياه هذا. لا حول. ليه ليه يا وحي؟ اهلا وسهلا يا هلا يا مرحبا. الله يهديه بس. الله يهديه. الا العقال. ليه؟ لا لا ما ترى العقال ما نزل الى الان. احب مودي اقسم. حبيبي حبيبي. الله يهديك. شوف شوف في مهارة يبغى احنا نسويها. والله اني احبك. والله اني احبك. طيب لا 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 ما تمص. هذا قاعد نقبصك. اي والله قبصني. والله قبصته انت. لا لا استهبل انت قدام ابوي. تعال هنا الله يسلمك. تعال تعال بس تعال. لا اله الا الله. لا لا قال قال. ابو بدر.